السلام عليكم أخواتي، واش وجدتوا السمن ولا مازال؟ اللي مازال ما وجدوش أنا نوريه الطريقة إلا ما كانش عارف، طريقة زوينة وسهلة. السلام عليكم، كي دايرين أخواتي؟ لاباس عليكم؟ بخير. غندير لكم السمن إن شاء الله، أنا كنحتاجو في رمضان، مع كندير به الحريرة، ضروري كيخصني السمن في رمضان، وغنصاوبو بيدي حسن من داك اللي كيتباع، كيتقام اقتصادي، وشي حاجة نقية اللي كتصاوب بها في دارك وبيديك، كتجي زوينة وساهل. عندي هنايا نص كيلو ديال الزبدة بلدية، وعندي معلقة ديال السمن، وعندي 100 غرام ديال الملحة، وعندي هنايا الماء من الروبيني عادي. غنبداو دابا نفرتو هاديك الزبدة، نفرتوها باش نغسلوها بالماء، ضروري خصها تغسل، حيت الزبدة بلدية كنعرفوها كيكون فيها اللبن، كنغسلو من هداك اللبن، حيت إلا بقى فيها غادي ت غتغمال، كتكحل، بعض المرات كتعطي حتى الريحة كتخناز، واخا كنديرو ليها الملحة، وضروري خصها هاد سميتو الطريقة هادي تبعوها من الأول حتى للآخر. غنفرتوها بحال هكايا ونبقاو نديرو هاد هكا، ونغسلوها بالما مزيان باش إلا كان شي لبن يتحيد، إلا كان فيها بعض المرات كيكون فيها شي حاجة، شي تفرتيتة، شي نقطة كحلة، بعض المرات كتلقاو فيها ما نعرف، على حسب الواحد اللي صاوب داك الزبدة كيفاش دايرة. المهم تغسل مزيان، تنقّى، وعاد نديرو فيها الملحة بحال هكايا. إلا كان فيها اللبن بزاف راه كنغسلوها 2 حتى 3 المرات حتى كيتحيد منها اللبن نهائيًا، كيبقى الماء نقي صافي. أما هاد الزبدة هادي اللي عندي أنايا راه ديجا مغسولة نقية، ما فيهاش اللبن بزاف، واخا هكاك ضروري دوزتها في الما دابا. غنغسلها، عاد ندير ليها الملحة.
دابا فاش سالينا الغسيل ديالها غنديرو ليها الملحة، حنا خوينا ديك 100 غرام ديال الملحة ودرنا عليها شوية د الما، خاصنا نذوبوها مزيان ما تبقاش فيها الحبيبات بحال هكايا، خاصنا نذوبوها ونبقاو نديرو طريف بطريف حيت دابا البرد وباقا شادة راسها عييت من ندلك فيها ونفرتتها وداك الشيء وباقا شادة شوية راسها مع البرد. 8 ديال الدرجات عندنا تبارك الله، راه يومين باش جبدت الزبدة، هاد الزبدة بلدية يومين باش كنت جبدتها وهكاك بقات شادة في راسها. المهم غنبقى ندير بطريف بطريف باش تخدم ليا تولي بوماد بحال هكايا. ها نتوما كنحط بشوية بشوية، راه سرعت الفيديو باش ما يجيكمش طويل. بحال هكايا كندير طريف بطريف وكنبقى نجمعها وكنخشي فيها الملحة، ضروري تدخل فيها الملحة مزيان باش ما تبقى حتى شي بليصة ما فيهاش الملحة. راه زدت هذيك المعلقة ديال السمن فيها باش دغيا توجد ليا، حيت رمضان ما بقى ليه والو، رمضان على الابواب، دابا حنا دخلنا في رجب وغيجي شعبان وموراه رمضان، مازال كون كانت واحد المدة طويلة، واحد 4 شهور ولا هادي بلا ما ندير فيها كاع السمن، ولكن قرب خاصني ضروري نزيد واحد المعلقة ديال السمن باش دغيا توجد معايا. انا كنستعملو في رمضان ضروري، كنحتاجو في الحريرة ضروري كنديرو، كيعطي واحد البنة للحريرة. احنا ساليناه دابا غنديرو كويرات بحال هكايا ونعصرو منها الماء مزيان، كنوركو بصبعنا وكنخشيوه في ديك القرعة، والقرعة عندي مغسولة معقمة مزيان باش ما يكونش فيها اي ميكروب اللي غادي تخمج لينا ديك الزبدة. بحال هكايا كنبقاو نديرو طريف بطريف، كنوركو مزيان، كنحيدو منها اي بلاصة فيها الماء كنعصروها مزيان وكنحطوها. شوفوا كي رطابت لينا، فاش خدمتها مزيان رطابت، كنديرو بحال هكا وكنغركو لداخل، كنخشيوها ديك الطريف ديال الزبدة وكنخشيوها مزيان حتى للقاع لداخل باش ما كيبقى حتى شي بليصة خاوية اللي غيبقى لينا فيها الماء. صافي دابا اخر وحدة غنديرها هي دابا، غنحطوها صافي. كنوري لكم النقيطات ديال الماء كيخرجوا، نتوما كتعصروا داك الماء كيتحيد منها صافي، ونحطوها في القرعة وكنقادو ليها الوجه ديالها، كنوركم مزيان باش الا كان شي ماء كيهبط، وكنقطروها كنديرو ليها بحال هكا. انا درت غير بابي سيرفييت، وكاين اللي كيدير داك زيف حياتي، انا ما متوفرش عندي دابا. كنديرو بابي سيرفييت باش داك البخار اللي كيكون ديال داك الندى اللي غيكون في السمن ما غيهبطش، ما غيديرش في الغلاقه ويهبط. كنديرو ديك بابي سيرفييت شويه كيتشرب ديك ليميديتي اللي كيكون فيها، ودرت السلوفان باش تزمت باش ما يدخلش ليها الهواء. وهذا هو السمن ديالنا. ما تنساوش تابوناو عندي وديروا جيم وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله.